قدوس أنت أيها الرب، وقدوس في كل شيء، وبالأكثر مختار النور، نور جوهرياتي، وغير موصوفة هي قوة حكمة شيء من النطق يستطيع أن يحد لجسام محبتي للبشر. خلقتني جانا كمحب البشر، ولم تكن أنت محتاجا إلى عبوديتي، بل أنا المحتاج إلى ربوبيتي. من أجل تعطفاتك الجزيلة كرمتني أكون. أقمت الثمانية سقطان، وثبتت لي الأرض لأمشي من أجل الجنة من أجل أظهرت طبيعة الحيوان، أخضعت كل شيء تحت قدمي، لم تدعني مع جبلتني ووضعت يدك على آيا، وكشفت في سورة سلطانك، ووضعت فيا موهبة النار، وفتحت لي الفردوس لأتمام، وأعطيتني علم معرفتي، أضعت لي شجرة الحياة، وعرفتني شوكة غرس واحد نهيتني أن آكل منه، هذا الذي قلت لي لا تأكل منه وحده، فأكلت بإرادتي وصرفت نموت كبيراي وتكاسلت